الاسرائيلي استهدف مدارس المقاومة بالفوسفور. هيو فوسفور. هذه المدارس فيها آلاف النازحين، آلاف النازحين. في ناس هناك عالقة، في ناس هناك عالقة يا شباب. فوسفور، بالفوسفور. هذه هي الطريقة الوحيدة اللي عشان يطفوا فيها الفوسفور. هيو الفوسفور. مرة ثانية. كذاب. هي فوسفور، هي يا جماعة. فوسفور على مدرسة وكان. هي هي على الناس. لا حول ولا قوة إلا بالله. الفسفور اللي اجت على البيوت المجاورة لمدارس فيها آلاف النازحين. مش طبيعيين الناس. ياخذ هاي كمانتين وامن حالك. اجيب لك شو اسمه هذا؟ لا لا لا. اجيب لك محلول؟ لا لا لا، كله تمام. لا حول ولا قوة. صحف يا عمي، صحف. يعني مدارس الوكالة بطلت آمنة. مدارس الوكالة بطلت آمنة. الاحتلال الإسرائيلي استهدف مدارس الوكالة حاليا، استهدف مدارس الوكالة. الناس هربت من مدارس الوكالة، مش عارفين وين نروح. مرة ثانية. كذاب. هي فوسفور، هي يا جماعة. فوسفور على مدرسة وكال. هي هي على الناس. لا حول ولا قوة إلا بالله. هذه واحدة من قنابل الفسفور اللي اجت على البيوت المجاورة لمدارس فيها آلاف النازحين.